سلام أبوشتن الدجنة تنبرو تجارن فتوتي تجارن حواتنا لما عنتي محبر ترادو ماما نبكتما مقالة عيدر comprehensive specialized hospital كيدنا لنا نبزي زخدنا له كنتات الدماء حونا تجارلاي نزعنت كاسا حفتو أبابا كاسا كلتيو كلاليتا كابت موصاي كم زخنن أوشتي حدا ورحي نابدقة كيدا نختحكمن نزي دما زدليا لعلي 4 مليون كم زخانة كم زتنقران كساب الشعو دما عب عيدر ناي ديالاسيس حكمنا ناقبرت مخانا مس نقرنا بأكال كيدنا طيقنا يالنا زحفتنا أبزي أب عيدر زلات اللو كنتات أزيو لبخاز تنكفيو سلازي كلاتنا كابزقان زازي وصيا نام نبر نختملس أوشت نزدقن زلنا أحوات نزا قويا زي صقبت ناي صباح تسفا نستي حفتنا تقمتي 30 شمونتي أب كابيتال هوتيل وقرو كاب نقو ساعات حدا نفرعان جميرو أب زتدالوه እቶት መተኣኻኸብ መድረኽ ተረኺብኩም ዘዝኽኣልኩም ክትሕግዙን ኣብ ርሑቕ ዘለኹም ኣሕዋት ድማ ናብ ናይ ሓዋ ተጋዳላይ ነፃነት ካሳ ኣብ ታሕቲ ተጠቒሱ ዘሎ ኣካውንት ኣታዊ ብምግባር ኣለናልኪ ክትብልዋ ንፀውዕ ሰብ ንምሕጋዝ ምህላው ዘይኮነስ ቅኑዕ ሰብ ምዃን ጥራሕ እኹል እዩ ማሕበር ተራድኦ Mama.